صافي الخد دابا غادي نخليو نسولو غير في سميتو، نسولو في اختنا شنو سميتها سلمى، كاينه في تركيا الو سلمى كي دايره؟ ما تقوليش لي باقا كتبكي معك سي محمد. خويا ما نبكيش. ها ما نبكيش ولكن ماشي حتى الدرجه عاوتاني. تاني غتبقاي على هاد الحاله كاع ديال البكا؟ هو شوفي هو صعيبه، وخمس سنين ماشيش خمس ايام ولا خمس شهور، راه خمس سنين راه الالاف ديال النهارات، وزيدي عليها كيكونوا ولف، وزيدي عليها ملي كاينه خطوبه كاع كتكون في راس الوالدين والعائله. ولكن المشكل انا هاد بنت خالتي هادي اللي كندوي عليها، بنت خالتي كتخرج معانا يعني تمشي تقهوى معانا، تخرج لها كل شي حاجه في الخطوبه ديالي، كتصوب معايا لا ديري هكا لا ما ديريش هكا، انا وحق ما نطيتش انا والو. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هضرتي معاها؟ بغيت نوصل الخبر حتى شي حدا بكا الصباح. لا بغيت ماما، ما بغيت نحرق دم حتى شي حد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصافي ما يبقاش فيك الحال اختي سلمى، والله ماشي انت الاولى ولا الاخرى، راه هو ما كيسواش. اللهم اختك تكوني فرحانه ملي عرفتي انت الحقيقه ديالو، فهمتي؟ حيت هو اصلا ما يستاهلكش ملي دار هذا الشيء، باع راسو رخيص. كتسمعيني؟ والله اختي ملي فتحت اللايف كلشي كيقول لي طلع صوني عليها صوني عليها صوني عليها صوني عليها، كلشي بغى. انا هادشي كنت دايره غير ضحك، ما شنو نقول لك. انت بعدا معك شي بنت مونساك، شي وحده عايشه معاك مونساك؟ غير بوحدي. هو قال لك الحيوان، قال لك مشيتي اختاريتي حياتك وانا اختاريت حياتي. انا دابا من الهضره شو ما كنلوموش هو، انا كنلوم بنت خالتك. مابقاش فيك الحال اختي الغزاله. والله شوفي الدور دور الصمت ترجع ليه، راه ما غاديش يطفروا له ولا ديك بنت خالتك. دابا انت الضربه جاتك صعيبه كما قالوا، جاتك من جوج جوايع، من واحد اللي كتظنيه خاطبك وكتظني حياتك كتكمليها معاه، ومن بنت خالتك، راه ماشي سهله. ولكن ديك بنت خالتك اللي طلعت حقيره بعدك، ما توقعتهاش حق الله. ما حاول شويه يصون عليك ملي ايوا صافي، ما بغيتش نبقى هكا. وا سلمى كاين على من تحط الراس، كاين البنات في تركيا بزاف. ايوا صافي، انت شنو بلاصه في تركيا؟ ايوا صافي اسطنبول. شوفي كاينين بنات في اسطنبول، غادي نشد عندك الانستغرام ديالك ولا النمره وغادي نصيفط لهم. كاين بنات اللي غادي يونس. لا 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 خويا ما عنديش مع البنات، انا ما معشرش من زمان، البنات خاطيني. ايوا غير ما ديرش شي حاجه اللي غادي تجيبها في راسك ولا تمرضي ولا طيحي. شكون يطلع يهضر معاها؟ شكون يطلع يكتب رقم واحد؟ عندك النمره ديال بنت خالتك نصونيو عليها؟ صافي نحترم الراي ديالها. شنو نقول لك؟ انا اصلا انا دابا ما عارفه شنو الواقع، ما متيقاش، ما يبقاش فيك الحال والله.
هادشي اللي نقول لك انا بعدا ملي اعترف ملي اكتشفتي المعدن ديال هذوك الناس ديال هذاك السيد ودير بنت خالتي خصك تكوني فرحان. هادشي اللي كنقول فهمتي؟ انا دابا اللي ما فاهم ما والو، واش كنت فهمت لي 5 سنين قريت انا وياه، ما عرفتش كندير نفرح لك واخا نعيا ما نفرح لك، ما حد ما غيفهمني. ما بغاتش يا خوت، راه قلنا لها بنت خالتك نصوني عليها قالت لكم لا، حنا نحترموا الرأي ديالها هي كتقرر. اي واش غادي نقول لك اختي سلمى؟ شوفي عيشي حياتك، راكي الحمد لله خدامه، ديري شي صال تونسي عمري وقتك. انت شحال كنت قلتي سماعات كتجي للمغرب؟ والله يدير لك شي تاوي ديال الخير. هادشي اللي غنقول لك اختي العزيزه، ما يبقاش فيك الحال. لا نشوف لك، شكرا. بلاتي بلاتي نشوف لك شي وحدين باغيين يهضروا معاك. بغينا انستا ديالها ما بغاتش. الو ادرك اسمعك. وي السلام عليكم. انا بغيت نقول لك اختي شوفي، ماشي انت هي اول وحده كدوزي من التجربه كيما هكا، يعني انا براسي سبق لي كيما هكا 5 سنين وكثر منك، وفي الاخر يعني طلع شباتة باللغه العربيه ديالنا، في هذا خلش قويه، وخا تكوني في الغربه وخا في ما بغيتي تكوني، خاصك تكوني قويه، لان الراجل كيمشي ويجي، انت خاصك تقفي على رجلك، صبري راسك. عارفة الغربة قاسحة، أنا في الغربة كيفي كيفك، الغربة قاسحة وما عندكش ناسك وما عندكش حبابك، ومعاك الحق الأنسة البنات وصحابك، فضل الوقت هذه صعب لأني ندير راس تهلاي في راسك، والحاجة اللي نقولك تهلاي في راسك وشوفي لقدام، صافي صبح صبحة وطويها وشوفي لقدام بحياتك، هاتي اللي نقدر نقولك أختي. ونقدر نقولك كاينين بازا ولاد الناس، مازال كاينين ولاد الناس، ما تخافيش ربي غادي يجيب رفقك حلال عندك، وربي غادي يعوضك ان شاء الله. يا صافي سلمى ما يبقاش فيك الحال وما تبكيش، ما بغيتش نشوفك هكا. عطاك اختي ولا بكيتي، والله ما كيستاهل دمعة، دمعة واحدة ما كيستاهلها، ما كيستاهلها والله، والله ما كيستاهل. انا شفته اصلا من اللي كيقطع، قالك وصافي يلا بسلامة، يعني إنسان دمه بارد، ما مهتمش ما مهتمش، ولكن كلكم وبنت خالتك كوم آخر، هذيك بوحدها صراحة ما بقى الثقة، والله الثقة بجناب ما تثقهمش. ما نطولش عليك أختي، عافاك وما تديريش في بالك وما تديريش في خاطرك، واستغفري يا ربي، وإن شاء الله إن شاء الله تبدأي صفحة جديدة في حياتك، أحسن أحسن. تبارك الله عليك اخويا السيمو، الله يكبر بك اختي العزيزه. اختي سلمى بغيت نشوفك ضاحكه ان شاء الله، نصوني عليك مره اخرى، لقاوك نسيتي وضحكه وفرحانه. صحيح، يلا باي باي اختي العزيزه، وتصبحي على خير، ارتاحي مع راسك، نوضي صليك واحد جوج ركيعات وقري شويه ديال القران ونعسي ارتاحي. يلا تهلاي في راسك اختي سلمى، باي باي.